السلام عليكم الاخوان، مزيانين بخير كلشي وهذاك. مرحبا بكم في فيديو جديد في القناة ديالي ديال مزرعة الشرفاء. نورتونا الاخوان بالدعم ديالكم. صراحة يعني حطيت واحد الفيديوهات قلالين ولقاو واحد الاقبال وواحد الدعم، شكرا بزاف. المهم الاخوان، هذا الفيديو هذا بغيت نوجهو بالنسبة للناس اللي مولفه كتربي الدجاج ديالها بواحد الدوايات واللقاحات، وخصوصا في هذا الوقت ديال البرد الدجاج كيمرض. بغيت نوريكم الاخوان، عندي واحد الدجاج هنا بلدي كينعس على برا في هذا البرد هذا، وعندنا بالعلم جيت قريب من مدينة افران، يعني التاج وكذا اللي كيعرفوا الناس مدينة اكوراي بالضبط. انا جيت تما يعني قريبه للثلج، قريبه للاطلس، وعندي واحد الدجاج هنا بلدي كينعس غير هنايا في الزنقة في الخلا فوق الشجر كينعس، وما كيتصاب لا بمرض بلا والو. المهم الاخوان، انا نوريكم هذا القطيع هذا هو دابا هنايا كيرعى في الغبار، وشاركوا معايا المعلومات ديالكم. يعني هذه المناعة هذه قوية عند الدجاج تبارك الله. الا بغيت انا هذا القطيع الفرنسي اللي عندي نكتسب له هذه المناعة هذه ديال هذا الدجاج هذا، كيفاش غندير؟ يعني مع العلم هذا الدجاج هو كيتسارى على برا، والبرد والشتاء كطيح عليه وما كيمرض بوالو، لا بشخره لا ديك الامراض التنفسية ما كيتقاشي بها مرة، اي نوع ديال المرض التنفسي ما كيتقاشي به. غنوريكم الاخوان القطيع هذا. بالنسبة الاخوان، ها القطيع ديالنا اللي قلت لكم ديال الدجاج البلدي، هو كيرعى في الغبار. شو تبارك الله هذا الفروج هذا بلدي اصيل، انا نزومي لكم عليه. شو تبارك الله، ده فروج بلدي اصيل 100%. وهذا تبارك الله هذا الدجاج البلدي كيشبه لنا الدجاج الفرنسي. شوف دابا هاد العتوقه هادي راه هي العتوقه ديال البلدي. شوف تبارك الله كتشبه الدجاج الفرنسي، نفس المواصفات تقريبا. شوف هما كيرعاو هنايا، ما كيتصابوا بمرض، ما كتجيهم شخره، ما كيجيهم حتى شي حاجة. هما كيرعاو في الغبار مع راسهم، كيظلام الحال في المغرب كيطلعوا الشجرة كينعسوا، كتباس الليلة كاملة، الشتا كطيح عليهم، الجو بارد. يعني هذا البشر ما كيقدرش يخرج. انا والله ما كنقدر نخرج بالليل، باش مولف الجو ديال طنجه شوية سخون، هنا كاين البرد بزاف. شو تبارك الله هو كيرعى، ما مسوقش البرد، ما مسوق حتى شي حاجة. واحد الدجاجة اخرى عاود بوحدها، هذه واقيلا شكيت فيها ديال فيومي، والله اعلم. هي فيني على ما اظن فيومي، نزومي لكم عليها الاخوان. هي فيني تبارك الله ما كيمرضوش، الا كاملة هما هنايا فوق الشجار فوق كذا. المهم الاخوان، اغتنموا الفرصة نوريكم المزرعة ديالنا. هي هذه الاخوان، على هاد الشكيله هذه الدار هي هذه، الحوايج منشورين ما بغاوش يلبسوا. ها ليو، نعرفكم على ليو الكلب ديالي الرائع. يو ça va مزيان. المهم الاخوان، هذا هو ليو الحارس ديال المزرعة. جلس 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 جلس. الاخوان نوريكم فين كيتواجد القطيع ديال اللي مربي ديال الدجاج الفرنسي. وما ديال المزرعة الاخوان، ان شاء الله المسرح مع الوقت غيكون هنايا، غنقرب نوريكم. بالنسبة الاخوان المسرح، بالنسبة للمسرح الاخوان كنفكر انني نديرو هنا، يعني هاد البلاصة هادي غنجربها ان شاء الله، ونبقى نطلق الدجاج ديالي يسرح في هاد البلاصة هادي ان شاء الله تبارك الله. راه غندير فيها شوية الشعير، شوية ديال الفصه باش يبقى الدجاج فيه راه ما شاء الله. وان شاء الله مع الوقت غندير واحد كوري هنايا، هذا خم الدجاج ولا غنبر الدجاج غيكون ان شاء الله هنايا في هاد البلاصة هادي. بالنسبة الاخوان، الا كان شوية د الريح سمحوا لنا، راه اليوم الريح والبرد كما سبق لي قلت لكم. وبالنسبة الاخوان القطيع ديالي في كيتواجد هنايا هذا الكوري هذا، ان شاء الله راه ولا بصحة مزيانه كما كتعرفوا. اللي يجي الحارس ديال المزرعة. بسم الله. المهم اخوان، دخلوا ما شاء الله تبارك الرحمن عند القطيع ديالنا، عندهم سخانه تبارك الله، سخونة الدعوة. واخا لقيت واحد المشاكل في السلوكه ديال الضوء. المهم الاخوان. القطيع ديالنا في كيتواجد، راه داير له 4 البوبات، نقصت له وحده وزدت له هاد السخان ديال الضو كنعاون به شوية. كما كتلاحظوا الاخوان راه كاين واحد التحسن ما شاء الله تبارك الرحمن، راه بدا كيكبر القطيع ديالنا. كما كتلاحظوا قطيع ديال الدجاج الفرنسي، الدجاج الفرنسي هنايا عندي 240 حبه مخلطه ذكور واناث، باقي ما عرفتش الذكور والاناث، واخا دابا صراحة كيبانوا شي شوية. بالنسبة لهاد البلاصة الاخوان اللي هنايا يقدر بنادم يتسائل عليها ويقول شنو هادشي هذا عندنا هنا. اخوتي عندي واحد جوج ديال فلالس، ماشي فلالس هادو حفارت، ها هما فينو، شوف هادو تبارك الرحمن ماشي فلالس هادو. عرفتي شنو كيديروا الدبيزه؟ غير دابا نطلقو نتفرجو، اللي جا قدامو بعدا واحد تما، اللي جا قدامو كينقبو، اللي جا قدامو كيضربو، باسل بزاف. بالنسبة للاخوان كما قلت لكم ديك جوج فلالس اللي وريتكم دابا عاد هنايا باسلين، كينقبو كيريشو الريش، كيستهدفوا الراس ديال الفلوس كينقبوه. وخافت عندك تكسر عندي هاد الدايرة ديال الافتراس، علاش الا مشاو حتى بداو كيتعلموا كيدابزوا غترجع عندك الافتراس في القاطع. بالنسبة لهاد الحل اللي درتها الاخوان، يقدر شي مبتدئ بحالي يدير هاد الفكرة هادي مزيانه، انا كتبان لي انا مزيانه، ما كاين حتى شي مشكل. شديتهم جوج بهم بوحدهم، ديك جوج ديال الفلالس اللي فيهم شوية الصداع وشوية ديال المشاكل، شديتهم بوحدهم ودرتهم هنا. نوريكم الاخوان فين البلاصة كيفاش درت لهم، عزلتهم بوحدهم، يعني درتهم بوحدهم على القاطع باش ما يبقاش عندي ديك المشكل ديال الافتراس فلالس يبقاو يدابزوا مع بعضياتهم. كما كتلاحظوا الاخوان كما وريتكم دابا عاد في الفيديو، ها هما درتهم بوحدهم هنايا، عندهم الماكلة راه كياكلوا. بالنسبة اليوم راه درت التلقيح ديال البومبورو ال rappel ديالو، كما كتشوفوا هو هنا درت لهم الشرابه ديالهم بوحدهم يشربوا شوية، ونحيدها لهم نجيب لهم عادي. وبالنسبة للبرد درت لهم هاد السخان هذا قريب ليلو، هو تبارك الله راه كيطلع الحرارة حتى هو، درتو هنايا قريب ليلو الاخوان باش ما يجيوش البرد مساكن، واخا باسلين مساخط باسلين بزاف. كما كتلاحظوا الاخوان القطيع ديالنا. بالمناسبة الاخوان توفانا واحد الكتكوت، صراحة بقى فيا الحال بزاف علاش ما عرفتش توفى لي داك الفلوس. بسم الله الاخوان قلت لكم مات لي واحد الفلوس، القدرة الالهية الاخوان ما عندك ما دير. كما كنت نزلت الفيديو الاولاني ديالي في القناة كنت قلت لكم بانني بغيت انني القطيع هذا ما يموت لي فيه حتى شي واحد، نربيهم كاملين وتكون عندي واحد النسبة ديال النجاح 100%. ودرت الجهد ديالي كامل صراحة الاخوان، ما قصرتش، ومعايا الوالد ديالي هنايا كيعاونني مسكين حتى هو ملي كيكون حتى انا كيكون عندي خدمة في طنجه كنطلع في طنجه وعاد كنهبط. ديك الايام كيبقى الوالد ديالي مقابل لي هنا، يعني درنا يعني داكشي اللي كنقدو عليه. حتى ديك الصباح واحد فلوس ميت، ما عندك ما دير، راه ضروري غيموت واحد ولا جوج. انا كاع اللي كان قال لي عندك 240 يقدر يموت ولا حتى 20 فلوس، الحمد لله مات واحد. حنا باقيين كنكتسبوا الخبرة بشوية بشوية. الاخوان ديك الفلوس نوض الصباح لقيتو مسكين ميت، الدم عنده في مناخرو، يمكن صطمو عليه، هو باقي صغير عليهم شوية في الحجم ماشي قدهم، هما نفس العمري في الحجم ماشي قدهم، ما بغاش يكبر بقى صغير، يمكن صطمو عليه ولا خنقوه وتوفى، ولا المناعة ديالو ضعيفة الله اعلم. وهما اخوان حيدتو راه دفنتو هنايا قريب واحد الغبار، وبقى فيا الحال صراحة، والله تبقى فيا الحال. واخا العلم انه فلوس واحد ما عندنا ما ندير القدرة الالهية، ولكن ما عندكم ما ديروا الاخوان، هادشي اللي عطا الله. والله يجيب لنا التيسير الاخوان، والله يسهل علينا في ال domaine كامل ليلي وجميع مربين الدواجن. صراحة صعيب شوية هذا ال domaine هذا، وخصوصا ملي كيكون عندك الفلوس يعني كيديك الوقت ديالك كامل، خصك تراقبو، خصك تشوف ياك ما شي واحد مريض، ياك ما خصوصا هاد الايام هادي عانيت بواحد المشاكل الاخوان ديال الكهرباء كيمشي لي الضو. عندي واحد السلوكه عاد اكتشفت دابا فين هو المشكل، عندي واحد الكابلي رقيق كتشعل فيه العافية، ملي كيتلاقاو السلوكه كيعطي court-circuit كيحرق لي البوله التسخين، ما دايرش ديك disjoncteur اللي كيقطع الضو، بحال نقول لك واحد ال fusible، يعني ملي كيفوت الضو واحد ملي كيوقع شي circuit كيطفى، ما كيخليش الضو البولات انهم يتحرقوا. ولكن ما اكتشفت الاخوان ال défaut فين هو عندي، يعني عندي كابل ديال الضو رقيق، عاد جبت واحد اخر الاخوان غليظ. نتمنوا ان الامور تكون على احسن ما يرام الاخوان. وهادشي اللي كاين الاخوان في هذا الفيديو ديالنا، نتمنوا الدعم ديالكم، نتمنوا انكم دعمونا شي شوية الاخوان، اخوكم عاد بادي جديد في هذا ال domaine. ماشي بالضروري الدعم انه يكون الاخوان مثلا الدعم مادي او الدعم بال j'aime، like او لا commentaire او لا، يعني الدعم معنوي، بنادم اللي يعاوننا الاخوان، عنده شي معلومة في هذا ال domaine هذا ي partager معنا. شي مرض هاد الايام هادي داير يعطيونا الدواء ديالو. بحال دابا هاد الايام كان عندي العطسه، برات شي شوية الاخوان، ماشي بحال الاول. كتشوفوا الاخوان كندير القب برد، ونتمناو الاخوان الامور كاملة تمشي مزيان. دابا الاخوان هاد ديك البلدي ما شاء الله تبارك الرحمن، فيه واحد الالوان زوينة والرجلين ديالو ليمونيين. ما عرفتش الاخوان واش نقدر انني نخرج شي سلالة من هذا الديك هذا، تبارك الله لا واقفة عنده ولا الجريدة ولا الوان فيه، واخا ما كيبانش في الكاميرا مزيان، لكن مباشرة الاخوان يا سلام. وهادشي اللي كاين الاخوان في الفيديو ديالنا ديال اليوم، وكنتمناو انكم تعاونونا ب partage، j'aime، والنصائح ديالكم كتهمنا الاخوان. والسلام عليكم، والله يجيب لنا التيسير ويجيبكم كاملين بكم التيسير وجميع المربيين ديال الدواجن. وشكرا والى اللقاء.